موضوعنا اليوم كيف بتحمي نفسك من السرقات بتركيا. كلنا بنعرف تركيا قديش بلد حلوة وبتجنن، لكن مع الأسف في قصة بتصير لبعض السياح أحيانا اللي هي السرقات. وعم بحكي عن حصريا في اسطنبول، هي بتصير بأي مكان لكن عن اسطنبول يمكن بوجه أكثر شوي بسبب عدد السياح الهائل اللي بيجي سنويا. كيف بنحمي نفسنا من السرقات؟ بأنه نعرف الأساليب المتبعة اللي بتصير. أول شيء بدي لكم انه يا ريت الشيء اللي راح احكيه اليوم ما ياثر على جدولكم. اذا كان عندكم اي فكره للمجيء الى تركيا سياحه او اي شيء ثاني، هو فقط للتنبيه مو اكثر. وكمان بقول لكم انه تركيا بشكل عام واسطنبول خاصه امنه جدا، وخصوصا المواصلات بشكل عام، كافه انواع المواصلات، فقط للتنبيه. بنبتدي بالموضوع الرئيسي تبعنا، موضوع السرقات. بيصير أغلب الأوقات للسياح اللي جايين جداد لأنه ما لهم عرفانين بهذا الموضوع، وبنفس الوقت لأنه بيساووا شغلة غلط ما بينتبهوا عليها. كل يوم كل يوم كل يوم بشوف نفس الغلط بالشوارع. لما يجي السائح الجديد أول ما يجي بيكون معلق شنتاية برقبته تبع الكاميرا، وشنتاية على الجنب هون بيكون حاطط فيها المصاري والباسبورات والذهب وأغراض تانية. شنتاية على الظهر حامل فيها شغلة تانية، حقائب كتير مثلا معه، أو أكياس شاري من محلات كتير. باين الشكل مغري، مثل عم يقول للعالم اللي جنبه انه انا معي مصاري. طبعا هو هذا لا شعوري، يعني هو طبيعي جاي يستمتع يتفتل، لكن الحرامي بيكون عم يستنى هي اللقطة لحتى يشوفها ويحاول يلحق هذا الشخص. فاول شيء عنا انه نحاول ما نخلي اشياء ما بتلزمنا خلال طلعتنا معنا. اذا في خزنة بالاوتيل نحطها، اذا في مكان امن تاني نحطه، اذا ما في وحبينا نخليهم معنا نخلي فعلا الحقيبة الصغيرة اللي عم نحكي عليها اللي محطوط فيها كل شيء وراء مهمة موجودة أمامنا بشكل دائم. وبعد ما نستخدم أي شيء، يعني نفتح الحقيبة لنطلع أي شيء، نرجع نتأكد من إغلاقها ونخليها أمام عيننا بالشارع. لأنه طبعا نحن جايين لحتى ننبسط نتسلى، نعمل سياحة، مو لحتى نخسر لا سمح الله كل شيء عنا ونفوت بقصة شرطة ودوارة على الحرامي، أو ما يبقى معنا مصاري لتكملة جولتنا، أو اللي أهم من المصاري اللي هو الأوراق، الباسبورات يعني، والأوراق الرسمية الحكومية. هاي كانت رقم واحد. بالنسبة لرقم اثنين، عند وصولنا من المطار، أول ما نوصل على المطار وبدنا نطلع من المطار، أغلب الأشخاص بتكون جاية مستعجلة، بدها تطلع تدخن، بدها تستراح شوي على الكراسي على جنب، تفوت على مطعم، فبتكون حقائبهم كتيرة حواليهم. من ضمن هالحقائب حقائبهم الشخصية الصغيرة، بيحطوها كلها مع بعض على جنب وبيلتهوا بالأكل بالشرب بالدخان أو بالاستراحة، فما بيقدروا يشوفوا إذا راح من عندهم شيء فعليا ولا لا. بالنسبة لرقم ثلاثة، لما نفوت على مطاعم أو أي مكان كان، بالنسبة للنساء عم يحطوا الشناتي على طرف المقعد الخلفي أو الكرسي الخلفي، وما بينتبهوا بهي الحالة إذا تم سحب الحقيبة إلا ما يعني لحتى يخلصوا قعدتهم وبدهم يمشوا، فبيتفاجئوا إنه ما يلاقوا الحقيبة. طبعا أنا ما عم بحكي إنه كل هدول رح تتعرضوا لا سمح الله، وإن شاء الله ما بتعرضوا لشيء، لكن عم بحكي لكم كل الأساليب لتحتاطوا منها. رقم أربعة، الانتباه من بعض الأماكن المزدحمة جدا، مثل شارع الاستقلال ومثل أي مكان سياحي تاني مزدحم، وخصوصا عند خط الترامواي اللي هو القطار اللي بيمشي فوق الأرض. لأنه في عنا قطار الأنفاق وفي عنا القطار اللي فوق الأرض بسموه ترامواي. ترامواي الأغلب الخط تبعه هو مكان سياحي، مثل السلطان أحمد، مثل جولهاني، مثل أمينونو، سيركيجي، كتير مناطق. هدول ننتبه لما نكون فيهم شوي على أغراضنا وحقائبنا، دائما تكون مغلقة، دائما تكون أمامنا، ما يعني نتشتت عنها. مثال من القصص اللي بتصير، مو شرط انه يجي شخص ويفتح سحاب الشنطة ويسرقك هيك، لا، في أساليب جديدة. مثل شو؟ بيجوا لعندك عدة أشخاص، أطفال، رجال، بنات، صغار، أي شيء، العمر مو محدد. بيجوا لعندك، ممكن شخص بيدفشك شوي، بيعمل حاله انه وقع عليك، فأنت بتلتهب الشخص انه أنت منيح كذا، بيكون في شخص من الجهة الثانية عم يسرقك. ممكن يكون في مثل اثنين ولدين عم يتضاربوا، تحب انت توقفهم انه طولوا بالكم حبيبي لا تتضاربوا لا كذا، يكون في ولد من وراء عم يسرقك. فبدك تنتبه انت انه اي ازدحام اي شيء تخلي دائما اغراضك قدامك. واذا حسيت بشيء غير مريح،
تخلي الشنتاية فعلا بين ايديك لبين ما توصل لمكان يعني ما في حدا بجنبك او عم يلحقك. كمان واحدة من القصص اللي ممكن انه يجي شخص لعندك يسلم عليك يصافحك يقول لك مثلا شفتك عم تتكلم بالعربي او شيء، حبيت اسالك عن شلون بدي اروح على السلطان احمد او شيء، يكون في شخص تاني من الخلف او من جنب تاني او عدة اشخاص عم يحاولوا سرقتك. هاي المواضيع كلها لازم تنتبهوا لها. ويفضل لو بتسمعوا نصيحتي انه دائما الأغراض المهمة نحطها بأسفل الحقيبة، ونحط على وش الحقيبة شغلات ما لها لزوم أبدا تعرقل وصوله للحقيبة إن كان عم يحاول يمد إيده بدون ما ننتبه. رقم 5 في نقطتين داخله، واللي هو التكلم بصوت عالي بلهجات مختلفة. يعني معروف بتركيا انه عم يسمعوا اللغة التركية واللغة العربية، لكن في لهجات مختلفة مثل اللهجة المغربية، اللهجة السعودية، اللهجة التونسية او اي لهجات تانية لما تحكي بصوت عالي. هلا النقطة الاولى بدي لكم اياها انه اساسا الاتراك ما بيحبوا التكلم بالصوت العالي، فهي بس نصيحة مشان ما يعني يكون في مشاكل بينكم بين اي شخص بالشارع او بالمواصلات او اي شيء. والنقطة الثانية كمان بعض الحرامية فينا نقول بيكونوا عم يستنوا انه هذا الشخص باين سعودي معه شناتي كتير عم يتكلم لهجته سعودي، معناته هذا جاي سائح لهون فأنا بلاحقه، هذا تونسي، هذا مصري، هذا كذا. بيحسنوا يعرفوا من هالشغلات هي، وباين طبعا السائح بشو عم يحكي قدام غير أشخاص. فدائما خلي صوتك بينك وبين الشخص يلي معه أنت مو أكتر. رقم 6 بالنسبة للنساء خصيصا. هلا طبعا انت من حقك اذا كان عندك ذهب تفرحي فيه وتتفتلي وتتصوري وكذا، لكن اذا كان تعرفي البرنامج تبعك ما راح تتصوري، ما راح تروحي لمكان يعني بيلزمك انه هالزينة هي او الذهب هذا كلياته، فيفضل انك تخليه بمكان امن او حتى ما تجيبيه معك بس على السفر من الاساس. واذا جبتيه تحطيه بمكان امن، يا باسفل الحقيبه مثل ما قلت لك، يا اما تخليه بالاوتيل بالخزنه باي شيء. اذا في فرد من افراد عائلتك بالاوتيل بتخليه معه لبين ما ترجعي. اما اذا كان عندنا شيء مثلا سهره حابين نطلع جوله بالسفينه كذا، خليه معك، لان انت اغلب الاوقات بتكون مثلا جولات السفينه انه بتاخذك السياره من باب الاوتيل بتعمل لك الجوله وبترجعك. لكن ليش عم نبهك هالتنبيهات؟ لنفترض انه او مو لنفترض، لنحكي عن بعض القصص الواقعية. يعني بعض النساء بتجي بتكون فرحانة بالذهب والمقتنيات اللي معها، فبتكون لابسة عدة أساور هون وعدة أساور هون، خواتم أو حتى مثلا مو عدة، ممكن تكون قطعة وهون يعني باين عليها أنه معها كتير قطع. فهذا الشيء كمان بيخلي الحرامي ينتبه لهالأمور ويصير يلاحقك، ولا سمح الله ممكن أنه يأذيك مقابل أنه يسحب قطعة من إيدك أو شيء. هاي كانت تنبيهات فقط، برجع وبكرر تنبيهات فقط. ممكن ممكن يعني اشخاص صارت له، ممكن اشخاص اجوا وراحوا وما تعرضوا لشيء نهائيا، وهذا الشيء مو كتير. البلد آمنة وفيها كاميرات بكل الاماكن وبالمواصلات، لكن فقط تنبيه مشان احنا ما نتعرض لاي شيء. انا كان مكان اقامتي باحد المناطق السياحية، وشفت عدة حالات طبعا على 5 سنين أنا عايش بتركيا. شفت بعض الحالات وجمعت لكم هالحالات هي كلياتها، وحبيت خبركم فيها لحتى أنتم تحتاطوا كمان. هيك بنكون وصلنا لنهاية حلقتنا. رجاء ما تنسوا الاشتراك بالقناة، وما تنسوا توصلوا الفيديو لأصدقائكم اللي ناويين يسافروا على تركيا مشان يحتاطوا من هي الأمور. كان معكم أخوكم عبادة من قناة مورنينج اسطنبول. بنشوفكم بأمان الله في فيديو جديد.